انا ملي زدت، ملي بديت نحل عينيا، كنت صغير، كانت ما تديني في العراس بكري، كنت صغير وندخل، انا عمري ما شفت مرأة وهرانية لابسة قفطان. كانت عندهم اللبسة تاعهم هذيك بلوزة الوهرانية، شوالا اللي كانت موركانتية وعندها الدراهم وعندها المال، كانت تدير هكا واحد الحزام تاع ذهب ودير هذاك كراساج بولحية. ولكن هذيك اللي تكون عادية وما عندهاش دراهم دير غير هكا بلوزة. مهم خاطي كاع القفطان. القفطان غادي نقول لك وين تعرفناه حنا يا برنوس. القفطان حنا عرفناه نهار اللي تحلت الحدود بين الحسن الثاني والشاذلي بن جديد الله يرحمه في اواخر الثمانينات. حنا الجزائريين ولينا ندخلوا parce que ça y est الحدود تفتحت. هذه غير وجده، ما شفنا لا كازابلانكا ولا طنجة ولا رابا، حنا خلعنا غير في وجده. ولينا نجيبوا الطواجين، ولينا نجيبوا البرة تاع اتاي. واش حتى الطاجين؟ بلاتي بلاتي، دابا خليني في الطاجين. واش حتى الطاجين ما لا، حنا ما كناش نعرفوا هاد الصوالح. نقولها لك بكل صراحة، انا برنوس اقسم لك بالله العلي العظيم، ملي زدت حتى 88 والله ما عرفت الطاجين. كنا نطيبوا، ولكن نطيبوا في البرقاوات، عندنا matériel نطيبوا فيه، ولكن هاد الثقافة نتاع الطاجين، البراد، البراد حنا ما كناش نعرفوا البراد تاع تاي، la théière هذيك اللي تاع اللي جاي هكا وسمين وين تحل من الفوق، هذاك ماشي ثقافتنا. انا كي كبرت، ملي كبرت، ماما وبويا وجدي وجداتي، كنت نروح صغير عند جدي وجداتي، كنا نعرفوا البرقاوات، يدير لك بريق تاع حليب، تاع قهوه، الزبده. قهوة حليب، oui. voilà، قهوه، حليب، الزبده، confiture. اللي كان عنده شوية دراهم واللي كان موركانتي يروح يشري الملفاي. لكن هذه تاع اتاي وفنا ودوك الكيسان تاع اتاي وهذيك العفسة تاع براد من والصينيه. الصينيه، حتى الصينية لا ما كانش. ثقافتنا هذيك عرفناها كي تفتحت الحدود في 88، هذيك ماشي ثقافتنا. انا قبل 88 كنت صغير، عمري في حياتي ما شفت جداتي حطت براد تاع اتاي ودوك الكيسان والصوالح. انا هاد الصوالح شفتهم 88، عاد تاع الحشيه نديرو سني تاع اتاي وبراد ومنا. صراحة البراد تاع اتاي ماشي ثقافتنا، عرفناه نهار 88، نهار اللي الشاذلي بن جديد فتح الحدود، ذاك وين عرفنا. كنا ندخلوا الوجده، هذاك وين شفنا البراد والجلابه. نزيدك على الجلابه تاني، انايا في الثقافة تاعي قبل 88 مي كنت صغير، عمر في حياتي ما شفت ما رافت الجلابه.